اللي قلت لك عليها بسنت وهتجيبي لي المعلومات اللي انا عايزها. امال انا زرعك هناك ليه؟ روح يا اختي الحق جوزك. شكاك قوي سعيد. بقول لك ايه، في واحده عايزاكي بره. عواطف، ازيكم يا عيال؟ وحشتوني قوي، وحشتوني قوي، وحشتوني يا عواطف. ازيك يا اختي؟ ازيك؟ عامله ايه؟ في مالك؟ ازيك يا فاتن؟ انا اول ما عرفت طريقك قلت اجي، لازم اشوفك. عايزه اقول لك كلمتين يا اختي. في ايه وغوشتيني؟ انا ظلمتك يا فاتن، ظلمتك كتير قوي يا اختي. وربنا رب عدل، عمره ما يرضى بالظلم. ودواني ظلم ليكي وشفت منه عذاب الوان. سامحيني يا فاتن، سامحيني ورحمه ابوك اللي تسامحيني. مسامحاكي عشان خاطر ابويا في تربته؟ مسامحاكي؟ دي روحه حواليا طول الوقت وهي اللي حامياني. سامحاكي يا اختي. وانا جاي اقول لك ارجعي الحارة، ارجعي يا اختي وراسك مرفوعه، وانا هبقى ضهرك وسندك. والله ما بقاش ينفع خلاص يا عواطف. انا مبسوطه هنا وحياتي بقت كويسه، وان كان عليا قلبي مش شايل. الروح من حديد ما تطلعش ورا حبيبي يا اختي. وانا من كتر القسوه قلبي نسي الوجع وخلاص اتعودت على الوحده. المر اللي شفته يا عواطف علمني كتير قوي. ما هو البني آدم لو ما اتعلمش من اللي حصل له ما يستاهلش يعيش. صح. أنا همشي يا أختي. بالله عليك يا فاتن، لو جرالي حاجة خدي بالك من بعض الشر عليكي. في إيه يا أختي؟ إيه الكلام اللي يوجع القلب ده؟ أنا عارفة إن أنت حنينة وقلبك أبيض، وأنا عمري ما هطمن عليهم غير معاكي. امسكي دول. امسكي، ولو عوزتي اي حاجه انا موجوده. بس ما تعمليش كده، ما تعمليش كده، ده انت اختي. سامحيني يا اختي، سامحيني. حقك عليا، انا ما حوالي. خلي بالك من العيال، ولو عوزتي اي حاجه انت عرفتي انا فين في اي وقت. حاضر، خدي بالك من نفسك. على السلامه يا اختي.